السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي غادي نكملوا فيه جينيتيك. إذا هذا غيكون آخر درس بالنسبة لانفورماسيون جينيتيك اللي غنشوف فيه واحد لي زيليمون اللي هما تري امبورطون. متفقين؟ دونك لا يرضي عليك عطيتكم واحد الفيديو كيفاش انك تبريباري ليكزامان ناسيونال. انا كنعتبر بان هذا الفيديو هذا غيفيدك بزاف وغيعطيك الطريق ديالك اللي خاصك تتبعها باش تمشي ان شاء الله في شهر يوليوز تكون بيان ليكزامان ناسيونال. تري بيان. دونك ثاني انفورماسيون، الحلقه اللي غنشرح اليوم كاينه بالعربيه، دونك باش صحاب الناسيونال هما يستافدوا غتلقاو في الديسكريبسيون تدخل تستافد. ثاني معلومه غادي نوصل لك لير ديالك، انا كندير لي لايف في الانستغرام، كندير دي لايف في الانستغرام، وهذوك لي لايف راه هما واعرين بزاف غيفيدوكم. علاش؟ كنعطيك فيهم التصحيح ديال الامتحانات الوطنيه. راه هنا غندير التصحيح، ولكن اللي غيستافد مزيان هو اللي غيتفرج هنا في الفيديوهات وفي نفس اللحظه غيتبع معايا في الانستغرام. يعني غنخدم معاك بجوج ديال البلايص، اللي هما الانستغرام وزيد عليها شنو؟ وزيد عليها اليوتيوب. هادو كيكملوا بعضياتهم. تبعتي غير في الانستغرام وخليتي اليوتيوب كاين مشاكل، تبعتي غير اليوتيوب وخليتي الانستغرام كاين مشاكل. علاش كنديروا الانستغرام؟ حيت الكاليتي ديالو زوينه، متفقين؟ وما تلقاو هاد الحل. دونك الانستغرام ديالي ها هو غادي تلقاه هنا، وغتلقى الرابط ديالو في اللين ديسكريبسيون. دونك وصلنا لواحد البارتي اللي هي تري امبورطونط كتحط ديما في ليكزامان ناسيونال. شنو هي؟ لا ريلاسيون جين بروتيين كاركتير. تري بيان. دونك هاد لا ريلاسيون هادي راك ديجا دوزتي فيها الفرد، ما تقولش ما درتيهاش في الفرد، كاينه درتيها في الفرد عادي جدا. دونك سي كوا ان جين؟ ناخذوا هنا واحد سي كوا ان جين، خصنا نعرفوا نوسيون دان جين. سي كوا ان جين، ونعرفوا سي كوا ان اليل، شنو هو الاليل، والميوتاسيون، ونزيدو حتى الميوتاسيون. notion d'une mutation. Très bien. Donc le gène. شنو هو لو جين؟ لو جين tout simplement كنعرفوا بان l'ADN هو واحد نيكليوفيلامون اللي طويل. ADN هو نيكليوفيلامون طويل، خيط طويل. داك l'ADN كل مورسو منه غوفيرن ان كاركتير. ركز معايا، كل مورسو ديال لادين غوفيرن ان كاركتير. غنعطيك مثال، غنقول لك لا كولور دي زيو. غتمشي الكروموزوم سي ان بورتور دادين. غتمشي الكروموزوم، هذا هو الكروموزوم، بحال هكا، صافي. وغادي تلقى شنو غتلقى هنا؟ غتلقى ادين. صافي هنا لادين ها هو داير بحال هكا. المهم هذا ادي ان هذا اللي بالخضر، ادي هذا باغ اكزومبل بورسيون 1 ولا المورسو 1. هذه بورسيون 2 القطعه الثانيه، البورسيون 3 هي هذه البورسيون 2 البورسيون 1. هاد القطعه، هاد المورسو d'ADN gouverne par exemple la couleur des yeux. هاد البورسيون 2 par exemple la couleur de la peau. La portion 3 par exemple le groupe sanguin. الفصيلة الدموية. شنو فهمتي معايا؟ كل مورسو d'ADN غوفيرن ان كاركتير. غنقول لك الصفة ديال لون العينين، الصفة ديال لون العيون اللي عندك، غتقول لي الصفة ديال لون العينين عندها ADN ديالها في الجسم ديالي كاين. غنقول لك سيستيم ABO، الفصيلة ديال الدم ديالك واش واش بي واش او واش AB، غتقول لي هي هذه صفة ان كاركتير. دونك عندها واحد البورسيون d'ADN. دونك شاك كاركتير، كل كاركتير عنده واحد المورسو d'ADN. شو كتسمي داك المورسو d'ADN؟ كتسميه بالجين. دونك هذه البورسيون 1 كتسمى جين 1 باغ اكزومبل، هذه جين 2، هذه جين 3. دونك لو نومبر د جين ايكال لو نومبر دو كاركتير. عدد المورثات يساوي عدد الصفات. الا كان شي واحد معنا ناسيونال هو يستافد.
Donc le nombre de quoi? Le nombre de gènes égale le nombre de caractères. إذا gène gouverne un caractère. هاو gène gouverne un caractère. ديما عندك جين غيكون عندك كاركتير. غير كنمشيو اترافير لي بروتيين. دونك قيد معايا الله يرضي عليك وزيدون لي ديفينيسيون غادي تلقاو في لين ديسكريبسيون. دونك ما تقيد معايا والو. لي ديفينيسيون كاينين في لين ديسكريبسيون. دونك سي كوا ان جين؟ ان جين هو فراغمون d'ADN qui gouverne un caractère donné. Qui gouverne un caractère. C'est quoi un allèle? Allèle, c'est une forme que prend un gène. C'est une forme que prend un gène. بمعنى le gène ما عندوش forme واحد. انا نعطيك مثال وغتفهمني. نقول لك لا كولور دي زيو. لا كولور دي زيو ها هي. غادي نقولوا لا كولور دي زيو. لا كولور دي زيو. هاد لا كولور دي زيو باغ اكزومبل كاين الكولور مثلا bleu, quelle couleur? Bleu. Couleur, la couleur verte. Ok, la couleur brune. Brune. كاين بني اخضر مثلا ازرق. شحال من جين هنا؟ كاين اللي غيقول لي 3. سي فو. ماشي 3 ديال لي جين، نو. شحال من كاركتير عندك؟ شحال من كاركتير عندك؟ عندك ان سول كاركتير، سي لا كولور دي زيو. دونك عندك ان سول جين. دونك بيسكو عندك كاركتير واحد عندك ان سول جين. عندك ان سول جين. تخيل عندك ان سول جين. مزيان. ولكن شحال من فورم كاين؟ شحال من فورم كاين؟ كاين الفورم 1 ها هو الفورم 1 الفورم 2 الفورم 3. شنو قلت لك؟ سي كوا ان allèle? Allèle c'est un forme que prend un gène. Donc عندي allèle brun, allèle vert, allèle bleu. عندي 3 allèles حيت كل فورم كنسميه allèle. مزيان. تخيل دابا ولينا كنفرقوا ما بين جين و allèle. فين غتحتاج هادشي؟ هادشي تحتاجو في لي لوا ستاتيستيك. تخيل نكملوا البغوص ها هي مزيانه. دابا هادشي لحد الان صافي حيدناه. دابا كيفاش غندوزو من جين للكاركتير؟ هذا هو السؤال المطروح. ميمكنش ندوزو من جين للكاركتير مباشره، سي امبوسيبل، مستحيل. كندوز من جين للبروتيين. كندوز من جين للبروتيين. عاد البروتيين gouverne un caractère. Donc le gène gouverne un caractère. Pardon, le gène gouverne une protéine, et la protéine gouverne un caractère. كل واحد كيتحكم في الاخر. سي مزيان. دابا كيفاش غادي ندوزو من ADN vers protéine. اللي هو جين. كيفاش غندوزو من جين اللي هو ADN مقصود ADN protéine. Très bien. C'est quoi une protéine? Séquence d'acides aminés. Ou bien chaîne peptidique. سلسلة بيبتيدية. يعني الا قال لك الاستاذ عطيني اون بروتيين ولا اون شين بيبتيديك ولا سيكونس داسيد اميني بحال قال لك نفس الحاجه. تري بيان. دونك l'ADN كيكون او نيفو دو نوايو. مزيان. البروتيين se forme au niveau du cytoplasme. البروتيين كيتصاوب في السيتوبلازم. دونك شنو خاص يدير l'ADN خاصو يخرج من النوايو ويمشي للسيتوبلازم باش يولي بروتيين. الADN ما كيقدرش يخرج من النوايو. علاش؟ حيت فيه دو شين دو نيكليوتيد ما كيقدروش يخرجوا من النوايو، كيتحبسوا. دونك l'ADN امبوسيبل ندوز من ADN للبروتيين ديريكتومون. علاش؟ حيت تو سامبلومون l'ADN ما كيقدرش يخرج من النوايو. دونك هاد القضيه غير ممكنه. دونك شنو كيوقع؟ ADN شنو غيولي ARN ميساجي. تري بيان. وعاد ARN ميساجي شنو غيولي بروتيين.
متفقين؟ دونك امبوسيبل ندوز من ادي ان للبروتيين. بمعنى الا البروف وكيديروا في دي زيكزامان ناسيونو الا عطاك ادي ان وقال لك دوز البروتيين، لا ادي ان غندير السيكونس داسيد باردون غندير لا غير ميساجي عاد غادي ندوز لاياش غادي ندوز تو سامبلومون البروتيين. اذا باش ندوز من ادي ان لاي ان هاد لوبيراسيون فين وقعات؟ ادي ان ما كيقدرش يخرج من النوايو و ادي ان غيولي اي غير ميساجي. دونك هادشي فين وقع؟ وقع في النوايو. اذا هادشي وقع في النوايو. تري بيان. من اي غير ميساجي البروتيين فين كتوقع هاد لوبيراسيون هادي؟ كتوقع au niveau de cytoplasme. Pourquoi حيت البروتيين on note la synthèse d'une protéine au niveau de cytoplasme. ديما البروتين كيتصاوب في السيتوبلازم. تري بيان. شنو كيتسمى هذا الفينومين هذا؟ هذا كيتسمى ترانسكريبسيون. وهذا شنو كيتسمى؟ كيتسمى تراديكسيون. Très bien. Donc c'est quoi la différence entre ADN et ARN? On dirait sous forme de tableau. Sous forme de tableau. Il y a trois différences entre les deux. Trois différences. هذا قلنا فيه une seule chaîne de nucléotides. فيه غير chaîne وحده. هذا فيه une seule chaîne. Une seule chaîne. هذا شحال فيه؟ فيه deux chaînes de nucléotides. ثاني حاجة الاي غير ميساجي فيه A U C G. هذا فيه A T C G. يعني في كاين ديفيرونس. هذا ما فيهش تي. يعني الا لقيتك داليا في الاي غير ميساجي تي سي فو مشى كلشي. دونك هذا فيه U وهذا اللي فيه تي. زيد شي حاجة أخرى. هذا فيه ديزوكسيريبوز. ها هو أسيد ديزوكسيريبونوكلييك. ديزوكسيريبوز. ديزوكسيريبوز. كيفاش ديزوكسيريبوز؟ يعني ناقصو أكسجين. يعني الغيبوز ناقصو أكسجين. يعني فيه C5 H10O4. هذا هو الغيبوز. متفقين؟ هذا غيبوز ولكن ناقصو أكسجين. شنو هو الغيبوز أوريجينال؟ هو الغيبوز تو سامبلومون. الغيبوز هو C5 H10O5. إذا هذا فيه غيبوز أي فيه غيبوز. أما هذا فيه ديزوكسيريبوز يعني ناقصو أكسجين واحد. خاصك تعرف لا ديفيرونس اونتر لادين و لا غير ميساجي. مزيانة. تري بيان. دابا حنا غاديين بشوية علينا كنديرو الفرق ما بين لادين اي غير ميساجي بروتيين. راه ساهلة انك تحول ادي لاي غير ميساجي ودير تمارين ساهلة ولكن كاين دي نوسيون خاصك تفهمهم. تري بيان. دابا نفترضو نديروها هنايا. نفترضو عطاوك هاد لادين هذا عطاوك هاد الادي ان عطاوك هذا ادي ان وقال لك جبد ليا اي غير ميساجي وجبد ليا البروتيين. دونك لادين شحال فيه من شين دو نيكليوتيد؟ فيه دو. وحده 3 بريم 5 بريم والاخرى 5 بريم 3 بريم. هنا عندك مثلا A مثلا T A C. هنا عندك باغ اكزومبل T A T G. تري بيان. شوف لير ديالك عندنا دو شين في لادين. وحده كتسمى بغان ترانسكري. ديما 3 بريم 5 بريم كتسمى بغان ترانسكري. هذا كيتسمى بغان نون ترانسكري. اذا انت في ليكزامان ناسيونال يقدروا يعطوك البغان ترانسكري يقدروا يعطوك البغان نون ترانسكري يقدروا يعطيوهم لك بجوجهم. اذا شنو هي اسهل طريقه؟ هما يعطوك البغان ترانسكري. البغان ترانسكري سهل في الخدمه ديالو. البغان ترانسكري زيد فيه واحد البغان نون ترانسكري زيد فيه واحد ليطاب.
متفقين؟ تري بيان. دوك ركز معايا الله يرضي عليك مزيان. اذا الا عطاوك بغان ترونسكري، وبغيتي تجبد ا ار ان ميساج، بغيتي تجبد ا ار ان ميساج، غنديروها هنا. علاش سمينا بعدا بغان ترونسكري؟ حيت في الجسم ديالنا في نوتر كور تو سامبلومون لونزيم اللي كيبغي يصاوب لا ار ان ميساجي على ما كيخدم على البغان ترونسكري. يعني هو اللي كنديرو منو ترانسكريبسيون، هو يعني واحد لونزيم سيتو ا ار ان بوليميراز كيخدم على هذا. اذا شنو غتولي؟ نورمالمون كتولي تي، ولكن لا ار ان ميساجي ما فيهش تي، شنو فيه او. اذا غتولي او، والتي شنو غادا تولي؟ غادا تولي والسي شنو غتولي جي، وجي شنو غادا تولي سي. اذا غنخدم بالبغان ترونسكري، غنخدم بالفوقاني. اذا تي غادا تولي باردون، انا شنو عندي دونك غادا تولي او هاهي هنا او جي. هذا جبت لا ار ميساجي. و توجور لا بولاريتي ديال لا ار ميساجي سي 5 بريم 3 بريم. غنمشي لواحد الطابلو، هذا كيتسمى كودون، واحد الكود. غنمشي لواحد الكود جينيتيك، واحد الطابلو، سمحوا لي هو كاين هنا، ها هو هاد الكود جينيتيك، ها هو، وكنجبد منه الطابلو. ما تحفظوش هذا باش دوز من هنا لهنا، كيعطيوها لك معطيه لك في الطابلو. ها انت معطيه، كيعطيوك هاد الطابلو هذا كتجبد منه، او كيعطيوك غير داكشي اللي خاصك، ها هو، وكتجبد منه. يعني انت كيعطيوك كلشي، انت غير تجبد مع راسك. اذا ملي كنستعمل الطابلو كنلقى باغ اكزومبل او كنمشي كنقلب عليها، او هي الفيلاني، و جي هي الميتونين. شنو كيتسمى هذا كيتسمى اسيد اميني. وهذا حتى شنو كيتسمى اسيد اميني؟ دونك راه سيكونس داسيد اميني راه هو بروتيين. ها هو سيكونس داسيد اميني راه بروتيين. واضح هادشي الشباب؟ اذا هكا كنحول الاديان ا ار ان ميساجي سيكونس داسيد اميني، سهله، ما خصكش تزقلها. تري بيان. دابا نشوفوا عطاونا بغا نون ترونسكري. الا عطاوك بغا نون ترونسكري نديرو اوبيراسيون وحده اخرى، هذه ساهله. دابا خدمنا بالبغان ترونسكري. الا عطاوك بغان نون ترونسكري شنو كدير؟ الا عطاوك السيدي، بحال هكا، عطاوك مثلا السيدي تي جي سي جي، عطاوك هادي ياك، وقال لك عليها بغان نون ترونسكري. الطريقه السليمه، كاين واحد الطريقه سهله. الا عطاوك بغان نون ترونسكري كتبدل غطي بأو، وكتلقى لا غير ميساج. دونك الا عطاوك بغان، غندير لك هنا، الا عطاوك بغان نون ترونسكري وبغيتي تجبد ARN messager directement, je change seulement T par U. كنبدل غير T ب U، كنبدل غير T اللي كتبدل. إذا T هنا شنو غتولي؟ غتولي U، هنا U، هنا U، هنا G C G. هادو ما كنغيرهمش. كاين اللي غيقول لي أستاذ باش غنعرفها واش بغا ترونسكري ولا بغا نون ترونسكري؟ كيعطيوها لك في لي دوني، كيكتبوها لك مكتوبه. هاد الطريقه اللي درنا دابا في الاطار المرجعي ما غيحسبوهاش لك. كيقول لك شنو كيقول لك خاص التلميذ الا عطيناه بغان نون ترونسكري خاص ضروري يعطينا بعدا البغان ترونسكري. خاصك ضروري تعطيهم البغان ترونسكري، عاد جبد لا غير ميساج. شنو هي العلاقه ما بين بغان نون ترونسكري وبغان ترونسكري؟ شنو هي العلاقه بيناتهم؟ تو سامبلومون واحد المكمل ديال الاخر. هاد الميوطاسيون راه غنحيدها من هنا، تنديرو لا ديفينيسيون. دونك نكملو بالكولا روج. الا عطاوك بغان نون ترونسكري اش كدير؟ كتردو ترونسكري. كيفاش ترونسكري؟ واحد مكمل للاخر، واحد كيكمل الاخر. اذا انت شنو كتولي هنا هنا سي، هنا جي، هنا سي.
وكانت عندي باغ اكزومبل هنا ا، شنو غندير هنا غندير تي، حيت البغان ترونسكري والبغان نون ترونسكري سو سون دي ادي ان هادوك راه ادي ان. دونك تو سامبلومون الا عطاوني بغان نون ترونسكري خصني نردو ترونسكري عاد جبد لا غير ميساج، يعني طاك بغان نون ترونسكري ردو ترونسكري وعاد حول جبد لا غير ميساج، يعني ردها او اكسيتيرا و سي 4 دال جي الى اخره. دونك ركز معايا هنا في الطابلو. الا عطاوك بغان ترونسكري كتحولوا لاي غير ميساجي ديريكتومون، الا عطاوك بغان نون ترونسكري خاصك تردو ترونسكري عاد تجبد لاي غير ام. الطريقه اللي قلت لك تبدل تي ب او هذيك الا بغيتي تربح الوقت ولكن ما كيحسبوهاش، خاصك ضروري تكتب لي بغان ترونسكري، خاصك تكتبو. متفقين؟ اذا عندك تي كتولي ا كتولي تي، جي كتولي سي و سي كترجعش. بمعنى شوف معايا دابا عطاوني بغان نون ترونسكري، شنو خصني ندير؟ خصني نردو ترونسكري. كيفاش غنردو ترونسكري؟ غنشد تي غردها ا، تي غردها ا، تي غردها ا، جي غردها سي، سي غردها جي غردها سي. هانا دزت من بغان نون ترونسكري لترونسكري. اش كندير؟ من بعد اش غادي ندير؟ من بغان ترونسكري غادي نحول اي غير ميساجي. اش خصني ندير؟ خصني نرد بالي غير مع او، الا كانت عندي ا كنردها او، دونك ا غردها او اكسيتيرا وكنجبد. من بعد اش كندير؟ كنمشي كنجبد séquence d'acide aminé. ركزتها قبيله. عرفتي كنخدم بهاد لي تريبلي. واش كنحفظ؟ لا ما كنحفظش. كنمشي للطابلو. هادي ماده علميه ما كنحفظوش، هادشي ما تحفظوش هادشي. عاوتاني او هي فيلاني. زيد جي سي جي الاني. وكتبدا تخدم. دونك حنا باش علمنا كيفاش نحولوا ا دي ان الاي غير ميساجي لبروتيين. دابا الا الا دي ان تغير، الا الا دي ان وقعت فيه موديفيكاسيون الا دي ان تبدل كتسمى اون ميوتاسيون. دونك سي كوا اون ميوتاسيون؟ تو سامبلومون هي شونجمون او نيفو دادي ان، والا دي ان من ماذا يتكون ا دي ان؟ شفناها من دي نيكليوتيد، من لي نيكليوتيد. دونك غيتشونجاو لي نيكليوتيد، يا اما غادا تكون سوبستيتيسيون او ديليسيون او اديسيون. هادشي غنهضروا عليه في الفيديو الجاي ان شاء الله في لي زيكزارسيس. الفيديو الجاي غيكونوا فيه غير لي زيكزارسيس ان شاء الله ديال جينيتيك. دونك غادي نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.